أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كما تعرفون، كنت في الآونة الأخيرة في جولة إلى بعض فروع الجماعة في أمريكا، وهذه الجولة بفضل الله تعالى انتهت بنجاح وعافية. كما ظلت الأخبار تصلكم عبر القناة الأحمدية ووسائل الإعلام الإلكتروني للجماعة أيضا، كما ظلت القنوات الأخرى أيضا تغطيها لحد كبير. فقد لاحظنا نزول أفضال الله عز وجل من كل النواحي، وتركت هذه الجولة تأثيرا طيبا في الأحمديين وغيرهم أيضا. قال أحد خدام الأحمدية لصديقه: كانت بعض الشبهات تتولد في دماغي عن الجماعة والخلافة، وكانت عندي بعض الوساوس، لكنها تلاشت نهائيا تلقائيا بفضل هذه الجولة. فهناك انطباعات طيبة كثيرة من هذا القبيل. فقائمة الانطباعات العاطفية التي يبداها الأحمديون رجالا ونساء وأولادا بعد زيارتهم لي طويلة، وربما قرأتموها في التقارير. ثم كان عدد الحضور في المساجد في صهيون ودالاس وفي مسجد بيت الرحمن في ماريلاند جيدا. فكما كان الأحمديون عند قدوم إلى المسجد وعودة منه يبدون عواطفهم، كان يترشح منه أنهم يكنون في قلوبهم علاقة الحب والإخلاص والوفاء للخلافة. فكان المثقفون والأثرياء والمشغولون ماديا ينتظرون في الطوابير ل5 ساعات أو 6 ليجدوا المكان داخل المسجد. فلا تصح الفكرة القائلة بأن الفارغين يأتون المسجد. فهذا التغيير وهذا السلوك يعبر بفضل الله عز وجل عن حبهم للدين والجماعة، وأن في قلوبهم حبا للخلافة. وكذلك كان الأولاد البالغون من العمر 11 سنة أو 12 سنة فقط ينتظرون في الطوابير 5 أو 6 ساعات، لأن فحص الكورونا كان يستغرق وقتا وكانوا يتأخرون، ومع ذلك لم يعترض أحدهم. بل قد لاحظ ذلك أحد الضيوف أيضا في صهيون،
وقال إن النظام كان يسير بكل هدوء في الجميع، حيث كان يتم الفحص وكانوا يتأخرون، ولكن أحدهم مع ذلك لم يعترض ولم يشكو، بل قد أبدوا أروع نماذج الطاعة والإخلاص والولاء. قال لي والدا طفل عمره 12 سنة فقط: منذ حضوركم إلى هنا فإن ابننا هذا يخرج من البيت قبل موعد الصلاة ب6 ساعات تقريبا، وينتظر في الطابور موعده لدخول المسجد، ولا يبالي بشيء آخر، مع أنه لم يأتي للصلاة بهذا الحماس. على كل حال قد لاحظت الفرحة والسعادة في الأولاد والبنات، فهذا فضل الله عز وجل على الجماعة، فقد حضر الناس للصلاة من كل مكان بعدد أكبر بكثير مما توقعه المسؤولون، وأسأل الله عز وجل أن يديم علاقتهم بالمساجد واهتمامهم بالعبادة، وأن ترى المساجد عامرة دوما، وأن أرى دوما مشاهد الإخلاص والوفاء من أبناء الجماعة. فالناس عموما يظنون أن الذين يسكنون في بلد مادي راق كأمريكا ينسون الدين، أما أنا فقد رأيت في الغالبية الاهتمام بالدين، فالذين هم مقصرون في التضحية بأموالهم هم الآخرون كانوا يطلبون الدعاء بوجه خاص لأنفسهم وأولادهم ليبقوا متمسكين بالدين والخلافة. أسأل الله عز وجل أن يزيد أبناء الجماعة في أمريكا دوما إخلاصا ووفاء. فقد قدمت لجنة إيماي الله وخدام الأحمدية وأنصار الله والأولاد الصغار أعمالا تطوعية كثيرة بكل إخلاص، وسهروا عدة ليال لإنجاز الاستعدادات لهذه الجولة. فقد حضر الأحمديون كما قلت سابقا بالآلاف، أما في بيت رحمن فكان عدد الحضور أكبر من ضيوف الجلسة السنوية عندهم. مع ذلك قد نظم المسؤولون كل شيء بروعة، وفق الله عز وجل أبناء الجماعة في أمريكا للتقدم في الإخلاص والوفاء دوما. وأسأل الله ألا يكون هذا التغيير عابرا بل يدوم. الآن سأتناول انطباعات بعض الضيوف الذين هم ليسوا من الجماعة، فقد خلق الله عز وجل تأثيرا غير عادي في قلوب الآخرين أيضا، وأسأل الله عز وجل أن يشرح صدورهم أكثر ليعرفوا الحق. على كل حال أقدم بعض الانطباعات. المسجد الذي بني في مدينة سهيون باسم فتح عظيم قد أقيم بمناسبته احتفال حضره 161 ضيف من غير المسلمين وغير الأحمديين، من أعضاء وعضوات الكونغرس والدكاترة والبروفيسورات والأساتذة والمحامين والمهندسين وممثلين من مؤسسات الأمن وأشخاص من شتى مجالات الحياة. قال عمدة مدينة سهيون سمو بيلي ميكيني في انطباعاته: من الشرف الكبير لي أن أرحب بالقائد العالمي للجماعة الإسلامية الأحمدية في مدينة سهيون بمناسبة افتتاح مسجد فتح عظيم. ثم قال إن شعارنا هنا في مدينة سهيون الماضي التاريخي والمستقبل الديناميكي، وإن هذا المسجد الجميل في قلب المدينة يمثل أروع مثال له.
ثم قال: أدعو وأتمنى أن يؤدي هذا المعبد الدور الجسري بين ماضينا ومستقبلنا. حين أرى هذا المسجد عامرا بأفراد جماعة رائعة محافظة على الأيمان، فهذا يولد بصيص عمل لمستقبل مدينة صهيون. حين أشاهد الرسالة التي جاءت بها الجماعة الأحمدية في مدينتنا أفرح، فهذا ما يتوقعه منا غيرنا أيضا. ثم قال إن هذه الجماعة تبجل وتعظم رسول الإسلام محمدا صلى الله عليه وسلم الذي أبرم عهدا مع المسيحيين. ثم كتب: إني أشكركم من صميم فؤادي على الخدمات الرائعة التي قدمته الجماعة الإسلامية الأحمدية في هذه المدينة، والأعمال التي أنجزتها لتقدم هذه المدينة ورفاهيتها. وأقدم مفتاح المدينة لإمام الجماعة الأحمدية، ثم سلم لي هذا المفتاح. ثم قال: إني أقيم هنا منذ عام 1962، فهذا البرنامج تاريخي لمدينة صهيون والجماعة. ثم قال لي بلهجة عاطفية: لقد جعلتني عاجزا عن الكلام، وإن الشعور بوجودك معنا رائع. قال عضو الجمعية العامة لإلينوي سمو جوايس ميسون في انطباعاته: إن حضوري في الحفل التاريخي بمناسبة افتتاح مسجد فتح عظيم في صهيون لا شرف كبير لي. صهيون تحظى بأهمية تاريخية للجماعة الإسلامية الأحمدية. اليوم يوم ممتاز لهذه المدينة. مدينة صهيون قد أسسها الكسندر دوي في أوائل القرن الفائت، وكان يريد أن يجعلها مدينة مناصرة للحكم الديني التي أبوابها مغلقة على كل من لا يؤمن به. أما اليوم فهي بيت أتباع شتى الأديان، وهذا المسجد علامة قبول أدعية المؤمنين ضد المتعصبين. أهنئ الجماعة الإسلامية الأحمدية بهذا الانتصار العظيم، فقد اطلع الأغيار أيضا على هذه المواجهة. ثم قال: إن إمام الجماعة الإسلامية الأحمدية قائد مسلم بارز لترويج الأمن. ثم قال إنه قد تكلم مع واضع القانون وبعض القادة في العالم مركزا على ضرورة إقامة السلام. ثم كتب: من سعادة مدينة صهيون أن الجماعة الإسلامية الأحمدية المسالمة وخادمة الدين قررت السكن هنا وبناء هذا المسجد الجميل هنا. إن أمنيتي القلبية ألا يصبح هذا المسجد بصيص أمل لهذه المدينة فحسب، بل لأطراف العالم كله. إنني أقدم مذكرة في الجمعية مهنئا هذه الجماعة بافتتاح هذا المسجد الجديد. ثم تقول دكتورة كارتينا لانتوس رئيسة مؤسسة لانتوس لحقوق الإنسان والعدالة: أشعر بأنني كلما التقيت بأفراد الجماعة ازددت روحانية. ثم تقول: لما سمعت عن المباهلة التي حصلت هنا في صهيون فوجعت كثيرا كيف أنها لاقت كثير من الدعاية في تلك الأيام التي لم تكن فيها الهواتف المحمولة وأجهزة الكمبيوتر ووسائل التواصل الأخرى. كانت هناك إحدى النظريات للدكتور جون دوي التي قامت على الكراهية والتحامل،
والنظرية الأخرى كانت لمؤسس الجماعة الأحمدية ميرزا غلام أحمد التي قامت على الاحترام المتبادل والتسامح، وكانت هذه النظرية لشخص ترك نتيجتها على بركة الله بشكل كامل. ثم نعرف من حقق الفتح في هذه المباهلة. وبالطبع هذا المسجد الذي يتم افتتاحه الآن والذي سمي بمسجد الفتح العظيم يعني أن انتصارا عظيما كان حليف الجماعة الإسلامية الأحمدية ومؤسس الجماعة الأحمدية في هذه المباهلة. ثم تقول: أعتقد أنه يجب أن نقول إنه لم يكن انتصارا للجماعة الإسلامية الأحمدية فحسب، بل للبشرية أيضا، لأنه قد تحقق مع هذا الانتصار انتصار مبدأ الاحترام المتبادل والحب والتسامح الذي نراه الآن في هذه الجماعة العظيمة. ثم تقول: اليوم ونحن جالسون هنا في هذه الأجواء الجميلة والآمنة لابد أن نتذكر أولئك الأحمديين الذين يجلسون في باكستان ويواجهون اضطهادا لا يوصف وعنفا وكراهية كل يوم بسبب معتقداتهم، والذين يشعرون بالوحدة حتى في وجود الحكومات هناك. ثم أعرب مفوض صهيون السابق السيد أميس مونك عن آرائه فقال: أعتقد أن تعاليمكم تحيط بكل شيء ويجب أن يكون العالم أكثر وعيا بها. أعتقد أن هذا هو أجمل سر في عالمنا اليوم. أستطيع أن أرى منشورات على الطاولة أمامي وهي تحمل رسائل العدل والإنصاف والصدق والمحبة، وهي تلك الأمور التي يحتاجها العالم. إذا تم القضاء على الكراهية سيتحول العالم إلى ما يشبه الجنة. أعتقد أن هذه الرسالة يجب أن يسمعها العالم بأسره، لأنها الحل الوحيد لمشاكل العالم. البروفيسور غرين كونستانتين الذي ألف أيضا كتابا حول سيرة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم هو أستاذ ومسيحي متدين، يقول: لقد أصبحت عاطفيا للغاية من أن خليفة الوقت قابلني كصديق قديم. لقد أعجبت كثيرا بخطاب إمام الجماعة، وهذا الخطاب زاد من معرفتي بالإسلام. عندما أحصل على نص هذا الخطاب فسأستخدمه في الكتاب التالي. ثم يقول: لقد شرح إمام الجماعة هذا الموضوع بأسلوب جميل وبكلمات بسيطة وسهلة بحيث يمكن للجميع فهمها بسهولة. ثم يقول: لقد أعجبت بشكل خاص بلفته الانتباه إلى تبني كل القيم الإنسانية والاحترام المتبادل والتسامح والكرامة واحترام الذات. ثم قال: إنك في الواقع تدعونا جميعا إلى الحب المتبادل. كان البروفيسور قد استمع إلى خطبة الجمعة أيضا وجلس هناك لمدة ساعة كاملة، ثم قال لي بعد ذلك: إنني لم أسمع قط مثل هذه الخطبة سابقا. يقول ميلودي هول ضيف من إلينوي: أنا مدير تطوير المنتجات، لقد كان هذا البرنامج ممتعا للغاية ولقد استمتعت به كثيرا. كانت رسالة إمام الجماعة القائلة بأنه لا مكان لشخص متعصب في المجتمع رسالة رائعة. إنه شعور رائع وفريد للغاية أن أراه وأنصت إلى كلماته. لقد استمتعت حقا وأعجبني قول إمام الجماعة: إن السلاح الذي نملكه هو سلاح الدعاء. قال ضيف آخر السيد جيف فيندر: إنني محاسب قانوني معتمد وأقوم أيضا بأعمال عقارية. كانت هذه تجربتي الأولى. أنا منبهر جدا. لقد كان القدوم إلى هنا لافتتاح المسجد فرصة ثمينة في حياتي. ثم قال عن خطابي: لقد أعجبت به كثيرا وحصلت على الكثير من المعلومات الجديدة عنكم. ثم قال: إن دعوة المباهلة كان جديدة بالنسبة لي وسأقرأ عنها أكثر. وهكذا تنفتح طرق التبليغ أيضا. كما حضر البرنامج مدرس ومعلم في المدرسة الثانوية فقال: لقد أعجبت كثيرا برسالة إمام الجماعة
كما انبهرت بالأسلوب الجميل الذي كان يبلغ به هذه الرسالة. إن كثير من الناس مثلي يمكنهم بسهولة فهم هذه الرسالة. كذلك قد حضرت برنامج السيدة ماري لوهايل برندينا من قسم خدمات الطوارئ، فقالت: لقد تأثرت به كثيرا. إن رسالته تنضحه بالصدق. لم يكن هناك أي تصنع، وكان أسلوب إيصال الرسالة صحيحا وصادقا من جميع النواحي، مما يتيح للجميع تقييم حياتكم اليومية. كما شارك الدكتور جي.سي. رويد رينجز في البرنامج، وهو المشرف على المدارس في منطقة فينتن، يقول: إن محور خطاب إمام الجماعة كان الوحدة المتبادلة. كان رسالته رائعة. لقد قال بأن كل الأديان مهمة ويمكننا أن نتحد جميعا. كان ذلك رائعا للغاية. ثم قال زاك ليفنسون مدير مدرسة ثانوية محلية: إن كلمات إمام الجماعة تحمل في طياتها جاذبية خاصة، لا سيما إن جهوده التي بذلها من أجل حقوق الإنسان وخدمة الإنسانية مؤثرة للغاية. شعاركم الحب للجميع ولا كراهية لأحد يتردد صداها في جميع الأمم وجميع الأديان، وخاصة في كل مدينة صهيون. هناك حاجة ماسة لمثل هذه الرسالة. لقد لحقت الكثير من الأضرار العاطفية والاقتصادية بأسرنا وطلابنا بعد الوباء، ونحن في أمس الحاجة إلى هذه الرسالة للخروج من هذه المشاكل. كما اشترك في البرنامج ضيف آخر كان قد وضع لبنة عند تأسيس مسجدنا في صهيون، يقول: كان اليوم يوما جميلا. لقد أتيحت لي الفرصة للحضور في مناسبة وضع حجر الأساس لهذا المسجد في العام الماضي، وكنت سعيدا جدا برؤيته مكتملا. إن مسجدكم مصدر عمل وذريعة للتصادق مع مجتمعنا. يقول رئيس شرطة صهيون السيد إيريك: إنه كان برنامجا جيدا للغاية. كان رائعا أن أرى الحب والإخلاص من الجميع. الرسالة التي تقول: لا يهم من أنت، ما يهم هو أنك من الذين يهتم بعضهم ببعض. يا لها من رسالة جميلة ورائعة. تقول الضيفة السيدة جينيفر: إذا تكلمنا عن مبادئ جماعتكم فهي في منتهى الروعة. أثناء دخولكم إلى مدينة صهيون يظهر على المبنى القديم شعار الحب للجميع ولا كراهية لأحد، ويبقى صدى هذا الشعار معك. يصبح كهذا الصوت، وهو الروح الحقيقية لمدينة صهيون. ثم قال ضيف آخر السيد شيرلي نيل المشرف على بلدة صهيون: لقد انبهرت جدا بالترتيبات. أنا سعيد جدا لأنكم نجحتم في تحقيق هدفكم. ثم قال ضيف آخر: إنه لأمر رائع أن نعرف أن بيننا قائد مثله، وهو يمثل ملايين من الناس ويربطهم معا، ويتحدث حول موضوع أننا جميعا متحدون وكل دين مهم. هذه رسالة جيدة جدا ومؤثرة. تقول الضيفة السيدة جوليريا: كان تاريخ صهيون المذكور مفيدا جدا، على الرغم من أنني أعيش هنا، ولكن كان هناك الكثير من الأمور التي لم أكن أعرفها. ثم قال ضيف آخر: لقد استمتعت كثيرا بالحدث، وقد أثرت في الرسالة تأثيرا كثيرا. كنت أعرف عن شعاركم الحب للجميع ولا كراهية لأحد، ولكن رؤيتكم جعلني أصدق ذلك أكثر. هذا وهناك أشياء كثيرة أثرت في نفسي. أما قول إمام الجماعة الإسلامية الأحمدية أن القرآن الكريم هو الكتاب الوحيد الذي يحمل الأديان كلها، فهذا شيء جديد تعلمته ولم أعلم به من قبل. كانت هناك أستاذة هندية اسمها شبانا شنكر جاءت للقائي،
وهي أستاذة في جامعة نيويورك، وقامت بالبحوث في مركز عبد السلام في إيطاليا أيضا، ومكثت في غانا أيضا لبعض الوقت. قالت لي في أثناء الحديث بأنك مكثت في أفريقيا، وإن أعمالك لا تزال حية هناك. وقالت بأنها تحدثت إلى أكثر من أساتذة اللواتي درسن في مدارس الجماعة للبنات في بلاد أفريقيا، ومدارس الجماعة هي أفضل المدارس للبنات. وهذه الأستاذة تريد أن تبرز خدمات الجماعة في أفريقيا وتاريخها في مجال التعليم، وتنوي أن تؤلف كتابا أيضا حول الأحمديين الأفارقة. وقالت أيضا بأنها بحاجة إلى مساعدة المترجمين في الجماعات في مجال الترجمة في لغتهم المحلية وفي الأردية. فقلت لها: لا بأس، سوف نساعدك بإذن الله حيثما احتجت إلى مساعدتنا. وقلت لها أيضا أن عليك أن تشملي بلادا أخرى أيضا ما عدا غانا في مجال عملك هذا. ثم تم افتتاح المسجد بيت الإكرام في ديلاس، واشترك في حفل الافتتاح 140 ضيفا بمن فيهم غير المسلمين وغير الأحمديين، وكان من بينهم رجال السياسة والدكاترة والأساتذة، المحامون وممثلو فرع الأمن والمنتمون إلى دوائر مختلفة. قال السيد كارل بليمنشك، وهو عضو في بلدية مدينة إيلين، وهو الذي قدم لي مفتاح المدينة أيضا، قال مبينا عواطفه: إن اشتراكي اليوم في حفل تاريخي لافتتاح المسجد شرف كبير لي، وأهنئ الجماعة الأحمدية باسم مدير البلدية وباسم بلدية المدينة إيلين كلها على هذا الإنجاز العظيم، علما أن مدير البلدية كان قد جاء للقاء قبل يوم من الحفل المذكور، وقدم اعتذاره على عدم تمكنه من الاشتراك في الحفل لأنه كان مسافرا إلى خارج البلاد، وقال بأنه سيرسل مندوبه. كان المدير رجلا دمث الأخلاق ومتواضعا. على أي حال، يقول مندوب المدير: إننا نشيد بخدمات الجماعة مثل توزيع الطعام على الفقراء وجمع الأقشمة للمحتاجين ومساعدة أهل المنطقة بمناسبات مختلفة. ثم قال: إنها لمن سعادة مدينة إيلين أن جماعة مسالمة ومليئة بعاطفة خدمة البشرية تبنت هذه المدينة وبنت هذا المسجد الجميل فيها. أتمنى ألا يكون هذا المسجد بارقة عمل لهذه المدينة فقط، بل للمنطقة كلها. إن مدينة إيلين متصلة بمدينة دالاس، بل أصبحت جزءا منها تقريبا. قدم لي المندوب مفتاح المدينة من قبل بلدية المدينة ومديرها. كذلك اشترك في الحفل الأستاذ روبرت هانت الذي يعمل مديرا في فرع اللاهوت العالمي في الجامعة الميثودية الجنوبية، فقال: أريد أن أشكر الجماعة الأحمدية على دعواتكم إياي وأصحابي من الجامعة الميثودية للاشتراك في هذا الحفل التاريخي. معلوم أن إمام الجماعة كرس نفسه لترويج أمرين اثنين: أولهما هو الحرية الدينية، والثاني الحوار والنقاش بين الأديان. وهناك علاقة قوية بين كلا الأمرين، لأنه لولا التفاهم المتبادل والاحترام المتبادل بين الأديان لتقوت ظاهرة النفور والكراهية. وأقول ذلك على أساس أنني قضيت نصف عمري بعد البلوغ إلى سن الرشد في بلاد كنت فيها ضمن الأقلية الدينية. التاريخ شاهد على أن الجماعة الأحمدية جعلت عرضة الظلم والاضطهاد، لذلك تقف الجماعة في الصف الأول في مجال السعي للحرية الدينية.
وما لم نعامل بعضنا بعضا بالاحترام المتبادل والعقل المفتوح لا يمكننا السيطرة على الفرقة ولا يمكننا أن نقضي على الأفكار السلبية في المجتمع. وقال عضو الكونغرس الجمهوري السيد مايكل ميكال في بيان انطباعاته: هناك 3 أديان في العالم يصل تاريخها إلى سيدنا إبراهيم عليه السلام، وهي اليهودية والنصرانية والإسلام. وقال لي: إنكم تعتقدون أن هذه الأديان الثلاثة المرتبطة بإبراهيم عليه السلام قادرة على التعايش بسلام، وليس أي دين يمكن أن يجرب هذا الأمر أكثر من الجماعة الأحمدية. ثم قال: لقد سنحت لي الفرصة للحديث مع إمام الجماعة حول عيسى عليه السلام وتعاليم الجماعة وعن العهد القديم والجديد. كان عنده كتاب المسيح الناصري في الهند، وقال بأنه قرأ نصفه إلى الآن وسيكمل قراءته لأنه كتاب ممتع جدا. وسأقوم بمزيد من البحث والتحقيق حول هذا الموضوع. لقد اطلعت على عدة أمور جديدة عن عيسى عليه السلام من خلال هذا الكتاب. هو رجل مثقف جدا ولديه رغبة في الأمور الدينية. فأضاف وقال: لقد سنحت لي الفرصة للحديث عن العهد الجديد والأناجيل، ولا شك أننا نستطيع أن نتعلم من الجماعة الأحمدية كثيرا عن الأمن والمواساة والحب. لقد تربيت في بيئة كاثوليكية، والآن أعمل رئيسا للجنة المعنية بالجماعة الأحمدية في الكونغرس الأمريكي، أي هو رئيس اللجنة التي ترفع صوتها بحق الجماعة في العالم. أنا أشيد بوجه خاص مساعيكم في مجال نشر الأمن في العالم وخلق الوحدة بين الأقوام وعدم العنف والقضاء على التطرف والفقر، وفي مجال الاقتصاد العالمي وإرساء دعائم المساواة العالمية وحقوق البشر والحرية الدينية على المستوى العالمي. لقد جعل العديد من الأحمديين عرضة للقتل المستهدف، وعلى الرغم من هذا الظلم والاضطهاد الجاري ضد الجماعة، قام إمام الجماعة بعمل عظيم بمنعه ممارسة العنف على الآخرين انتقاما منهم. لقد نصح إمام الجماعة زعماء العالم مرارا وتكرارا أن العدل ضروري لإقامة الأمن الحقيقي، ورفع صوته للشعب المضطهد. إذن فقد تكلم طويلا وأبدى أفكاره الكثيرة من هذا النوع. قال ضيف آخر اسمه تامبيري: أود أن أشكر إمام الجماعة. كانت الضيافة ورسالة الإمام والتعامل مع الآخرين، بل كل شيء كان موجودا على أحسن وجه، مما لا شك فيه أنها نعمة أن يعمل الإنسان لخير الآخرين أكثر فأكثر بغض النظر عن الدين والمذهب، وأن يحب المرء البشرية والقيم الإنسانية ويحترم الناس ويحبهم. وهذا يبين أن المجتمع من هذا النوع ليس حكرا على شخص أو مؤسسة، بل يجب أن يعمل الجميع بتعاون متبادل. هذه كانت رسالة الخليفة، وهذه رسالة جديرة باسترجاعها قبل النوم كل ليلة وبعد النهوض كل صباح. ويجب أن تنشر هذه الرسالة على نطاق واسع، ويجب أن نعلمها أولادنا ليواصلوها بعدنا. وأعبر عن شكري لكم مرة أخرى. كان هناك ضيف مسلم اسمه السيد سلطان چودري، فقال: إن رسالة الأمن التي وجهها إمام الجماعة إلى العالم كله إنها أفضل رسالة بحسب رأيي، وأرى ضروريا جدا أن يزال الخوف من أن المسلمين سيسيطرون على هذه المنطقة. لقد وضح أنه ما دام ليس هناك من يتآمر أو يسعى للقضاء على المسلمين، لذا لا مبرر لدى المسلمين أيضا أن يقوموا بما من شأنه أن يشعل الحرب. جاء ضيف من الكنيسة الجنوبية بريبستين، هي ضيفة اسمها السيدة ديوديلي ميكاد، قالت:
قد ارتحت كثيرا برؤية الخليفة وسماع كلامه، ولم أرى أحدا ساعيا لإقامة الأمن العالمي بهذا الشكل. وهذا شعور رائع إذا تخلى الناس عن أنانيتهم وسمعوا هذه الرسالة، بدلا من سياستهم للسيطرة على جيرانهم أو احتلال أراضي الآخرين أو ظلمهم، فيمكن أن يسود العالم الأمن. ليتنا نسمع مزيدا من مثل هذه الخطابات التي تنشر الأمن، ونذكر الناس أن يسعوا ويعملوا من أجل إرساء الأمن. جاء السيد ليراي من قسم الشرطة في محافظة كولن وقال: كانت هذه رسالة جميلة وتعلمت منها كثيرا. لقد قامت الجماعة الأحمدية المسلمة بعمل عظيم حقيقة. ثم قال مسلم وهو الدكتور حليم الرحمن: كان هذا لا يصدق. لقد أعجبت كثيرا بهذا البرنامج والإعدادات والضيافة، ولا أرى نفسي جديرا بهذا الاحترام التي لاقيته هنا. ابتلت عيناي برؤية هذا الجو وهذا التكريم، وأشعر أنني وجدت فرصة قضاء بعض الوقت بين أطيب الناس الذين يعملون بتعاليم الإسلام الحقيقية. إنه صرح بذلك هنا، ولكن إذا ذهب إلى باكستان لما تركه المشايخ يعيش. قالت ضيفة وهي السيدة إيبي كاركاندل: لقد رأيت جماعة دينية طريقة عباداتهم تختلف عنا، ولكن قيمهم مثلنا. كانت هذه تجربة رائعة، وإنه شرف لي أنني سمعت إمام الجماعة وهو قائد ديني يتحدث عن هذه القيم التي يجب أن تتحلى بها جميع الجماعات. ثم قالت: لقد شعرت هنا بوجود الله. وبغض النظر عن المعتقدات، حيث تشعرون بوجود الله تجدون هناك الأمن والسكينة، وهذا ما يجده الجميع هنا بدون تمييز الدين والشعب والملة، وهذا ما تحتاج إليه كل الجماعات. ثم قالت امرأة وهي السيدة فيكتوريا: أبرز شيء لاحظته هنا هو خطاب إمام الجماعة الذي بين فيه أننا مرتبطون بعضنا ببعض بالرغم من الاختلاف الديني والفكري. وبرأيي هذا ما يفتقده اليوم الحوار بين الأديان. وسعدت برؤية أحد يتكلم عن هذا الموضوع بهذه الحكمة: أن جميع بني البشر مرتبطون ببعضهم بالرغم من الاختلاف في عقائدهم الدينية، وأنه كيف ينبغي أن نعيش معا بالأمن والسلام مراعين بعضنا البعض. ثم كانت هناك ضيفة وهي السيدة ماريا ميكالدام، وهي جارة لمسجد الجماعة في ديلس، وتملك قطعة أرض واسعة قدمتها مواقف لسيارات. وقالت: لم أشعر بهذه السعادة من قبل، والتي شعرت بها بإعطاء أرضي المليئة بالغبار لهذا البرنامج. إنها إنسانة طيبة للغاية وذات أخلاق حسنة، ولم تعطي أرضها فحسب، بل نظفتها ومهدتها قبل إعطائها. ثم قالت سيدة أخرى وهي السيدة بيرولي ميكارلد: أحب أن أسمع قادة الدينيين دوما الذين يدعون الناس باستمرار إلى إقامة الأمن ودرء الخلافات وإنشاء علاقات الحب فيما بينهم. وأشعر بسعادة حين أسمع مثل هذه الرسالة، وأنا شخصيا لا أشعر بأي خوف من هذه الجماعة، ولا أفهم لماذا يخاف منها الآخرون، لأن هذه الجماعة إنما تحب وتهتم بالآخرين وتخدم الخلق. وإذا كان لدى أحد أي خوف فهو يزول فورا برؤية خدمة الجماعة لخلق الله وأعمالها الخيرية. ثم قال ضيف آخر هو السيد جوشوا: دعيت اليوم أنا وبعض القساوسة الآخرون إلى حضور هذه المناسبة لافتتاح المسجد لكي يجدوا فرصة الحديث مع الناس، وإنني أقدر هذا الشيء جدا، حيث تم الحديث بغاية الحكمة حول الأمن والوحدة والعدالة. وعلمت بوجود أناس ينتمون إلى حضارات وشعوب متنوعة، ولكنهم يبشرون بوجود الله في حياتنا وبالمواساة بين بني البشر.
ولأن أعمالنا تؤثر في بعضنا البعض، لذا من الضروري جدا أن نلتقي هكذا مع بعضنا ونتناول الطعام ونتبادل الحديث. قال: كنت أقول لزوجتي: الضيافة هنا رائعة، وحين وصلنا هنا وجدنا كل شيء مرتبا للغاية. كذلك اشترت الجماعة مكانا جديدا للمسجد الصغير. قطعة الأرض 3 فدانين والبناية أيضا كبيرة، ولكنه ليس مسجدا بل اشتريت كبناء. هناك مكان اسمه فورت وورث، وهو يبعد عن ديلاس قرابة 55 ميلا. ذهبت هناك أيضا. مساحة الأرض تساوي 3 فدانين ونصف، أي 13,000 مربع متر، وفيها بناية تشمل قاعة كبيرة ومكاتب، وهناك مخطط لتعمير قبات ومنارتين ليكون لها شكل المسجد. هذا مكان جيد ويصلي فيه أبناء الجماعة، وسنح لي أيضا أن أصلي بهم هناك صلاة المغرب والعشاء. وهناك ضيف السيد إيبك أركس يقيم في فورت وورث، وحضر بمناسبة افتتاح المسجد في ديلاس. قال: قد بلغ إمام الجماعة بأحسن وجه رسالة العيش مع بعضنا البعض وفق مرضاة الله عز وجل. إن لرسالة إرسال الأمن واجتناب الحرب النووية أهمية خاصة عندي. كانت رسالة إمام الجماعة عظيمة جدا، حيث أن كل من يكون جزءا من هذه الحرب سيقع في الهلاك. ثم جاءت من فورت وورث نفسها عضوة للكنيسة الميثودية المتحدة الأولى إلى ديلاس، وقالت: كانت الرسالة رائعة، ويجب على كل واحد أن يسمع بالضرورة رسالة الخليفة الواضحة. وكان أسلوب خطاب الخليفة أيضا رائعا. قد استمتعت جدا بسماع الخطاب، وأحب أن أسمعه مجددا. ثم قالت أستاذة في وزارة المدارس الثانوية: أثر في شيئان من خطاب الخليفة. الأول أنه اعترف بأن هناك مخاوف من الإسلام في المجتمع، وإنني لكوني أستاذة ألاحظ هذه الأشياء في طلابي بين حين وآخر. والشيء الثاني الذي أقدره جدا هو تحذير الخليفة الناس من استخدام الأسلحة النووية. وفي هذه الأيام من الجيد أن أسمع مثل هذه الرسالة الحكيمة. هذه كانت بعض الانطباعات للناس، والآن أبين لكم بعض المعلومات المتعلقة. وهنا في مسجد مدينة صهيون عقد معرض لعلكم رأيتموه على MTA أيضا، عن مباهلة المسيح الموعود عليه السلام مع دوي، وعرضت فيه قصاصات من الجرائد التي نشرت هذه المباهلة. وقد كتب المسيح الموعود عليه السلام في مجموعة إعلانات مجلد 3 أسماء 32 جريدة، وقال: هذا فقط ما وصل إلينا من الجرائد، ويتبين من هذا العدد الكبير أن مئات الجرائد تكون قد ذكرت هذه المباهلة. فقامت الجماعة في أمريكا بمزيد من البحث والتحقيق، ووجد جرائد أخرى إضافة إلى هذه الجرائد 32 التي قد ذكرها سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. قد عثروا على 128 جريدة إضافية التي تحدثت عن دعوة المباهلة الموجهة إلى دوي. وهكذا صار العدد الإجمالي لهذه الجرائد 160 جريدة، وهي كلها معروضة بصورة ديجيتال في المعرض المقام في مسجد الفتح العظيم. وقد زاره الناس ليروا هذه الجرائد بأم أعينهم. وقام شتى وسائل الإعلام بتغطية أخبار افتتاح مسجدنا في مدينة صهيون. فقد نشرت جريدة أمريكان نيوز إيجنسي أسوسيونايتد بريس مقالا بشأن جولتي وافتتاح مسجد الفتح العظيم بعنوان: دعاء المباهلة بين نبيين قبل قرن من الزمان هو الأساس لمسجد صهيون. وبحسب موقع أوتلتس الإعلامي، فإن عدد قرائها يبلغ نصف سكان العالم.
وقد نشر هذا المقال في 412 من أوتليتس في 13 بلدا من بلدان العالم، وكذلك في الجرائد الشهيرة بما فيها واشنطن بوست، بي سي نيوز، تورونتو ستار، دي هيل وغيرها. وكان هذا المقال من بين أفضل 10 مقالات المنشورة في إيسوس يونايتد بريس، مما يعني أنه لقي إقبالا كبيرا من الناس ليصير أفضل 10 مقالات. وقد ورد في هذا المقال أن معجزة مقدسة حصلت قبل 115 عاما في مدينة صهيون، ويؤمنون بها ملايين المسلمين الأحمديين، ويولي الأحمديون أهمية مقدسة كبيرة لهذه المدينة الصغيرة الواقعة على شاطئ بحيرة ميشيغان على مسافة 40 ميلا من مدينة شيكاغو. لقد بدأ اهتمام الجماعة الأحمدية بهذه المدينة قبل أكثر من قرن نتيجة مباهلة. أسست مدينة صهيون على يد مسيحي اسمه جون ألكسندر دوي في عام 1900، الذي كان أحد المبشرين المسيحيين الإنجليسوت وأول مبشر بنتي كوستل. ويعتقد الأحمديون أن مؤسس جماعتهم حضرة ميرزا غلام أحمد دافع عن الإسلام ضد بضاعة دوي وهجماته على الإسلام، وقد هزمه الأول في هذه الحرب المقدسة بسلاح الدعاء فحسب. إن سكان مدينة صهيون الحاليين كلهم تقريبا لا يعلمون شيئا عن هذه الحرب المقدسة التي وقعت في الماضي، ولكنها ذات أهمية بالغة بحيث جعلت اهتمامهم بمدينة صهيون اهتماما أبديا. فقد اجتمع آلاف المسلمين الأحمديين من كل أنحاء العالم في هذه المدينة لإنعاش ذكريات هذه المعجزة التي عمرها قرن من الزمان وتاريخ مدينة صهيون، ولافتتاح أهم معالمهم الدينية، أعني أول مسجد أحمدي في هذه المدينة. ثم بعد ذلك ذكر صاحب المقال ما لا بأس به من تاريخ دوي القديم، ثم قال: إن الأحمديين يؤمنون أن مؤسسهم ميرزا غلام أحمد، وهو من مواليد 1845، كان ذلك المصلح الذي بشر به مؤسس الإسلام، وأنه جاء مثيلا لسيدنا المسيح، ومجيئه بمنزلة المجيء الثاني للمسيح. كما تمت في كندا تغطية جولة لمدينة صهيون وافتتاح لمسجد الفتح العظيم على نطاق واسع. بفضل الله تعالى قد غطت 9 جرائد كبرى و6 من دوار النشر على الموقع الإلكتروني، ومحطة إذاعة جولة لمدينة صهيون. وهكذا بلغت رسالتنا إلى 857 ألف شخص في كندا، علاوة على الولايات المتحدة وكندا. فقد قامت بتغطية هذا الحدث الجرائد أونلاين في اليونان وتايوان والهند وهونغ كونغ وبيرو، الفلبين، أفريقيا الشمالية، تنزانيا وفيتنام. والمقال الذي نشر في وكالة الأنباء الأمريكية إيسوس يونايتد بريس، والذي أشرت إليه آنفا، قد نشر أيضا في 200 جريدة أمريكية وفي 176 من الجرائد أونلاين. كما أن القناة MTA أفريقيا أيضا قامت ببث حي لفعاليات هذه المناسبة، وقامت التلفاز الوطني في كل من غامبيا وسيراليون وسنغال ببث حي للحدث، وهكذا قد شاهدها ملايين الناس. ويقول صاحب التقرير: قبل افتتاح مسجد الفتح العظيم في مدينة صهيون، بدأت استوديوهات البث المباشر بنصف ساعة تقريبا، حيث بينا باللغة المحلية خلفية نبوءة المسيح الموعود عليه السلام عن الإكسندر دوي. في أفريقيا كلها تمت تغطيته عبر التقارير الأخبارية والتلفاز والإذاعة والجرائد. وقد أشيعت هذه التقارير الأخبارية في 5 قنوات في أوغندا، وفي التلفاز في غانا ونيجيريا سيراليون ورواندا. وكتب أمير الجماعة في سيراليون: هناك صديق قديم لنا منذ 20 سنة، وقد بايع في الجلسة السنوية بالمملكة المتحدة، فهو عندما شاهد فعالية الحدث في مدينة صهيون قال لي: لقد تأسفت جدا في ليلة هذا الحدث على التأخر في البيعة كل هذا التأخير. أقول والحق أقول، عندما شاهدت برنامج مسجدنا في مدينة صهيون قلت في نفسي لو أن السيد الأمير حكى لي واقعة الإكسندر دوي من قبل، فلربما بايعت قبل 20 سنة، فإني لم أقتنع بأي واقعة دينية قط،
كاقتناعي بهذه النبوءة بشأن مدينة صهيون. لقد شاهدت فيها أكبر مباهلة في هذا العصر، والأكبر من ذلك أن هذه الواقعة قد حدثت في عصرنا وتحت رقابة وفحص كاملين من قبل وسائل الإعلام الغربي. لقد تنبأ حضرة الإمام المهدي عن المستقبل وكأنه كان موجودا في مكان صدور القرارات، ثم قال: وأرى أن علينا تقديم هذه النبوءة المتعلقة بصهيون كما نبلغ الدعوة لمن هم ليسوا من جماعتنا، لأنها نبوءة قوية ودليل عظيم. في الليلة التي بايعت فيها شعرت بأني قد اتخذت قرارا صائبا، أما اليوم فبعد معرفة النبوءة المتعلقة بصهيون فقد تنفست الصعداء، وأيقنت أن بحثي عن الحق ل20 عاما لم تذهب سدى، وأنني كنت مصيبا في اتخاذ هذا القرار. وكان من بين أنشطتي الأخرى هنالك في واشنطن وفي مشهد ميريلاند لقائي بسفراء غانا وسيراليون، حيث تحدثنا عن أحوال بلادهما. كان اللقاء معهما لقاء جيدا، ثم كان اللقاء مع المبايعين الجدد حيث حضره حوالي 45 منهم، وكنت أمرت الجماعة بالبحث عن الأحمديين القدامى فبحثوا عن بعض منهم. كان بعض هؤلاء المبايعين الجدد تعرضوا للمعارضة ولكنهم ظلوا ثابتين، وقد أخبر أحد المبايعين الجدد أن عائلته لما علمت بأنه صار أحمديا خالفته بشدة وتخلت عنه وتركته. وقال أحد الأحمديين المبايعين من بنغلاديش: لقد بذل حضرة الداعية وقتا كثيرا في شرح الأمر لي بمنتهى الصبر والمثابرة، وقد فهمت الأمر جيدا الآن. ثم خاطب هذا الأخ المبايعين الجدد الآخرين وقال بكل حماس: الآن قد استوعبت الأحمدية، وها إني أخبركم أنها هي الإسلام الصحيح، فلا تتركوها أبدا. وكان بين المبايعين الجدد أحد الأمريكاني الذي اسمه كريستوفر، وكان مسيحيا قبل أن يصير مسلما أحمديا، فطلب مني أن يبايع على يدي أيضا. فتمت البيعة التي كان لها تأثير طيب على الأحمديين القدامى والجدد المقيمين هنالك من قبل، وكذلك الذين جاءوا مؤخرا من باكستان لاجئين، فكلهم وجدوا الفرصة للبيعة وكان كيفيتهم عاطفية جدا. باختصار، قد من الله تعالى علينا في هذه الجولة بأفضال كثيرة من كل النواحي، ونسأل الله تعالى أن يمن علينا بها في المستقبل أيضا على الدوام. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.